العقاب. هي مات لهم الضروبه، مات. يحاسبهم الله سبحانه وتعالى على الاخلاق ديالهم وعلى النية ديالهم، وراه ربي تيحاسبهم. علاش انا غنحاسبهم؟ ما كفاكم شي هذا الحساب والعقاب اللي راهما فيه؟ هما راه دابا عندهم الحساب والعقاب. هي مات لهم الضروبه، مات لهم النعجه، هما غارقين مشاكل، كياكلوا غير الحرام. اش غادي نزيد انا؟ لا زعما هاد الشيفوره ما عندها ما يدار كاع، صافي سالات قبه. هزيت الدقة ودقة كبيرة ودقة كبيره. وانا عمرني ما كنت غداره، وعمرني ما كنت منافقه، وعمرني ما كنت متملقه. اتحداها طلع تجاوبني، واش عمرني سولت على شي ملف ولا على شي dossier ولا على شي شكاية ولا هم يحزنون؟ حاجة وحده كنت كنقولها، ما تخرجيش تجاوبي مع سعاد، راه كي غادي تمشي للحبس، والحبس راه صعيب. انا تيقول لك طلعي فضحي السريعه. انا سبق لي ناقشت معكم الموضوع في المباشر، القضية ديال زنوبه. اخوتي المتتبعين، انا تنقولها وتنعاود نقولها، انا ما زدت ما نقص في ذاك الموضوع، ما عندها باش تفيدني لا هي ولا نتوما. راه غدا قدام الله غادي ينفعوني اخوتي الاعمال ديالي، حتى واحد ما غيدخل معايا القبري. الشيء الاسانسير غادي تسالى، المشاهدة غادي تقادى، كلشي غادي يمشي، كيبقى الا العمل الصحيح. انا اخوتي لحد داكشي اللي شفتو فيها هو اللي قلت لكم، يعني بلا زيادة بلا نقصان. انا اللي شفتو بعيني، اما شي حاجة اخرى غابره عليا راه ما شفتها يا خوتي العزاز. انا تنشوف بان ذاك البنت راه بنت هذيك السيدة. حاجة اخرى خوتي المتتبعين، والله ما تسالوني خبزه في حظه، انا تنقول لكم داكشي اللي شفت. واذا كنت انا قلبت على هاد السيدة ولا بعت من هاد السيدة ولا هزيت يدي من الميل ديال هاد السيدة، انني لقيتها كتكذب، حصلت عليها الكذوب وعرفتها كتنتقم. والدليل على ذلك غير اليوم حطت الفيديو، دارت العنوان، ما عرفتش شنو كتقصد. انا مازال كنتسنى كامل الجيبه. الو بنين، وخصك تطلعي وخصك توضحي شنو كتقصدي، واش عيشه الرباله ولا الشي.